والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة وعمال. ده هو اللي ده صحيح بقى. زي ما هو انت قلت ايه انت، ولا عملت ايه انت، ولا انت قلت ايه، ولا عملوا لك ايه انت؟ ايه يا ابني اللي انت بتقوله ده؟ بتاع اللي انت قلتها. ايه ده؟ انا عايز جملة مفيدة. قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. السلوك اللي عنده دخلت كلها على بعضها، مخه بقى فافاه وجزمته بقت في دماغه. مش انت بتقول ايه يا ابني انت؟ مالك؟ ولا ايه؟ اسبلها. اسبلها؟ هتقول لي كمان اسبلها ايه؟ اسبلها اسبلها واشرب ميتها.